كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ كي داير مع شي صاد؟ اليوم فيديو جديد ونهار جديد مع مرت الميكانيك، هي وراجلها ووليداتها والاسره ديالها. ان شاء الله حنا غاديين لواحد البحر ثاني، ماشي النواحي ديال اليكارتي وفالنسيا وطريق اخرى ثاني. انا غنصور لكم الطريق. حنا طالعين في الجبل، واحد الجبل عالي حنا طالعين منه، انا غنصور لكم وتشوفوا. المهم البنات، انا قلت لكم كنصور لكم الروتين البحري ماشي الروتين الاكلي. انا كنصور كنخرج مع وليداتي، عندي يومين في السيمانه كنخرج مع راجلي، السيمانه الاخرى كنبقاو جالسين غير في الدار. المهم خليكم معايا. ها الوليدات ها هما. سالودا تشيكو، سالودا مينغا. مهم خليكم معايا. اوف مبسط ثاني ما تشبع. المهم خليكم معايا ملي غنوصل للبحر ان شاء الله غنوريكم واحد البحر ثاني جديد كنكتشفوه. حنا كنكتشفوا غير البحوره باش كنوريكم زعما الناس اللي ساكنين هنايا في النواحي ديال مرسيا يعرفوا بزاف البحوره. مرسيا راه فيها البحر ولو شويه بعيد، يعني فيها شويه. حنا غاديين ليه. المهم خليكم معايا نصور لكم واحد المناظر عجبتني زوينه حنا غاديين ليها. شوفوا المنظر البنات، ها نتوما قبل غادي ها نتوما البنات المنظر. كاين من هنايا المهم البنات حنا دايرين لواحد البحر هنايا. هي نورمالمنتي في طريق سان خابير، ولكن حنا ما كنمشيوش لسان خابير. سان خابير شويه الماء ديالو ماشي حتى لهيه، ما كنمشيوش ليه. يعني بالنسبه للماء كموسخ ما تيعجبناش، وفيه الرمله بزاف، وفيه واحد الواد الحار كيبقى ديال البحر تما كيكون تما وكيبان لك الوسخ هابط، ولو كينقيوه ما كيعجبناش. احنا غاديين سميتو البحر لو ناريخوس، يعني بحر غزال. ان شاء الله لو وصلنا على خير وبخير غادي نوريه لكم، وغادي نوريكم الليسه في غنجلسو هو الربيع وحتى البحر. يعني واحد البحر زوين كيمشيو للوليدات ملي كيديروا واحد الرحله ديال المدرسه. تما فين اكتشفتو انا، كنت مشيت مع وليداتي مع ادم، تما اكتشفتو البحر، عقلت عليه وبريباري واحد النهار واحد الصيف، يعني شي عامين هادي بريباري ليه. قلت لراجلي يلاه نمشيو. المهم هاد الطريق هي هادي تقريبا، هاد الطريق هادي فيها شي 60 كيلومتر باش نوصلوا للبحر. يعني ساعه البحر يعني 100 كيلومتر
فين كانت هنايا يعني المزارع اللي هانتوما هنا فين كيخدموا. شوفوهم ساكن، شوف هاد البلاصه كلها زراعيه، ماشي بحال ديك الطريق اللي كنوريكم اخرى ديال طريق اليكارتي وفالنسيا وبنيدور. هذه كلها زراعيه. هنايا مساكن، هنايا هذه النواحي مرسيه هنا فين تيخدموا. شوفوا داكشي اللي كيبان لكم هانتوما هنايا كلشي هنا زراعيه. شتي هادشي كامل الساكن اللي كيجيو يخدموا كيبداو مع 5 الصباح. الله يعاون الجميع. شتي هذه الطريق، هانت ثاني البنان والله ما عرفت اللوز هذا واقيلا ولا ما عرفت شنو هو. يعني كنوريكم بان هذه المنطقه كلها فلاحيه، كلها الطرق كامله فلاحيه. هانتوما هذا الحامض، هذا الحامض شوف فين كانت الحامض قداش شاده. شوف قداش من شاده هي هذه. هانتوما زعما راه المرسيه فيها الخدمه. هانتوما ثاني اللي كيبان لكم شتي هذا كلها هاد البلاصه كلها هذا منطقه فلاحيه. فيها الخوخ، فيها العنب، فيها الحامض، فيها اللوز، فيها المشماش، فيها مطيشه. يعني منطقه هانتوما شوف منطقه فلاحيه. شتي كلها كامله. هانتوما زعما اش غنقول لكم، الحمد لله مرسيه رخيصه بالنسبه للمعيشه، رخيصه هنايا ماشي غاليه، ماشي بحال نواحي مالاغا برشلونه مدريد شويه غاليه. هنا حيت منطقه فلاحيه يعني فيها الخضره وفيها داكشي الفواكه كلشي رخيص. الحمد لله. خليكم معايا انا شاده الطريق الى البحر لوناريخوس. هيا حنا طالعين هاد الطريق ديال سانخابيا، مشيناش منها، طلعنا من هاد الطريق هادي ديال طريق الكاساريس. واحد البويلو سميتو الكاساريس، حداه البحر ديال لوناريخوس. عقلوا عليه بحر زوين وصغير وغزال ونقي، رمله نقيه فيها الناس نقيين وزوينه، البحر زوين. هانتوما حبايبي المشاركين ديالي صحاباتي، ها هي الدخله ديال الكاساريس. عقلوا عليها لو كاساريس. هي هذه الدخله. هانتوما هي هذه، ها هي شوف كي دايره. عقلوا عليها. هانتوما كلشي فلاحه. هانتوما الفلاحه. ها الدخله دابا الدخله زرقايه لوناريخوس. ها هي مقيده هنايا. عقلتوا عليها. هاد شتي ها هي لوناريخوس. شتيها هي هذه. حنا غندخلو منها. عقلوا على البحر كاين في الكاساريس، بحر غزال اللي بغى يمشي ليه، وفيه الكرا رخيص اللي بغى يكري. دابا انا غادا نشوف شي دار تما في الكرا، الا كانت رخيصه نقدروا نكريوها. ها هي ملي كتديكلاري لك البلاكه بيضاء يعني صافي وصلتي للدخله ديال البويبلو. ان شاء الله لا مشيت غادي قلت لكم نقلب على شي دار الكرات هنا في لوناريخوس، حيت غنقنطو. قلنا نكريوها ونسكنوا فيها تما مده 15 يوم، نفوجوا شويه. حنا كنكريو دار في المغرب، قلنا نكريو هنا حيت هذا العام واقيلا ما كاينش المغرب يعني 60%. هي هذه. حنا في القنطره طالعين. هانتوما الدنيا كي دايره. شوف الطبيعه. هانت الدخله. هذا هو لوناريخوس ساكنين فيه غير الكالزه. هانتوما شوف كي داير اوسيس. شو الدخله كي دايره فيها هنايا. هانتوما لوس كاساريس. شتيها بس نحيد لكم هذه ما خلاتنيش نشوف. لوس كاساريس شتيه الدخله هي هذه. ديور فيه زوينين. وراكي لو كاساريس ميرا. شوف على ديكور. شتي ها هي طريق الخضراء هي هذه. سير على بركة الله سيبك. Mamá, aquí ha pasado una inundación. ¿Cómo? Aquí ha pasado una inundación. ¿Eso qué significa? Eso.
لكم بنتي راه حاضره ناظره معايا، وتا ولدي تا هو حاضر ناظر معايا. قال لك هذه نهار جات الفيضان في مرسيا، نهار صبات الشتا بزاف، هاد المدينه غرقات عرفتي. ولات قال لك شوف الدي هنايا، هانتوما الدي ديال المان فيه البومبا فيه كلشي. قال لك غرق لما قال لك وصل نيشان لوس كاساريس. مين لوس كاساريس غرقات هنايا ولا كلشي ما. هانتوما كونسومو هو ساد سوبير، وها السوبير ديا ليد نتا وحده. حال كيحل نهار الحد هنايا، هنا البحر، هنا السوبيرات كيحلوا نهار الحد. هانتوما دير كي دايرين الكرا اللي بغا يكريهم. هانتوما الرومبا هنا ما يكناش لينا واحد النهار كرسي عقلتي. المهم خليكم معايا، احنا غاديين سيكل ريكتو، احنا غاديين. هانتوما القهيوات، هاد البلاصه ثاني زوينه حتى هي. هانتوما بيبلو زويون ونقيقي. هانتوما البنات، هانتوما البحر شو كي داير. هانتوما هما كيلعبوا، شوفوا البحر فين كيبان شتي. هانتوما انا نوريكم البحر، ها هو البحر شتي. هانتوما الربيع اللي قلت لكم. هانتوما ها حنايا فين جالسين باش تحت ديك الشجره. هانتوما غنشعلوا الفاخر وغادي نعوموا. هانتوما بلاتي نوريكم شويه البحر. بان لكم البحر، هاد الدراري كيلعبوا الباركي حدانا. هانتوما البحر راه هو شتي. هذه هي الطريق اللي كدي. هانتوما قريب، شوف قلت لكم البحر راه زوين. شتي هانت الطريق هي هذه، الوليدات كيلعبوا. انا غنوريكم حنايا. هانتوما البنات، حباباتي صحاباتي المشتركين ديالي، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو اللي درت لكم. هذا البحر هذا بالنسبه اللي عند الوليدات، باركي والجرده هنايا حدا البحر. هانتوما دابا حنايا اش كنديروا؟ غادي نشعلوا الفاخر. هانتوما غنشعلوا الفاخر هو هذا درتي، وغادي نشويو. دابا غنمشي نوجد انا هاد المسائل ديالنا، جبنا الكوساج وجبنا الكراسه وجبنا المسائل، انا غنوجدهم وغادي نوريكم. صحباتي غادي نشويو اليوم. جبت معايا الرابوت باش غادي نشعل الفاخر. غادي نشوفوا واحد القطيبات ما شهيتكم فيهم. سمعوا معايا، المهم خليكم معايا حبايبي. هانتوما اسبانيا كاينه شويه والرابوت. هانتوما اش كنديروا شتي. جلسنا حدا واحد الشجيره هنايا ما شهيتكم فيها. هانتوما البحر، قال لك البحر امامكم والعدو وراءكم، يعني هي ديالنا. احنا وجدنا الطويبلات هنايا. هانتوما غادي نشعلوا.
نشرب الماء. يلا أميرة تا كوميندو. المهم البنات احنا كنطيبوا، احنا جالسين. نزار يا تا كوميندو يا سالودا. احنا جالسين كناكلوا هنايا. بنات حبايبي المشتركين ديالي، واحد القهوه كاينه هنا حدا البحر. ها نتوما كتجلسوا بحال شكل المغرب. ها نتوما راه الطوموبيله فين حاطينها شتيها، وها الجرده فين كنا جالسين حنايا. ها الجرده، ها نتوما البحر. الدراري كيلعبوا الباسكيت مع والديهم. ها نتوما شتي، ها نتوما البحر كي داير قريب وزوين، يعني الناس كيتمشاو كيديروا الرياضه. الدراري ما بغاوش يهبطوا للبحر شويه، بقاو جالسين في واحد البارك زوين كيلعبوا. تلاقاو بشي دراري تما من المقالزه كيلعبوا، خليتهم كيلعبوا مع باباهم كيستف داكشي في الطوموبيله. جيت انا جالس كنشرب قهوه هنايا، فهاد القهوه زوينه. ها نتوما شتي، وها نتوما شو البحر. كانت جالسه في القهوه بحال شكلت هذا باليه بحال الرباط كازينو. الا شفتوها البنات هادشي كازينو بحال هكا القهوه والبحر والموسيقى. ها نتوما البنات هاد البحر ناريخوس تا هو زوين ديال العائلات. وراه هي لا مانغا اللي بانت ليكم، راه هذا لا مانغا. دابا نوريها لكم شي نهار حتى هي نمشي ليها. شوف ها هي شتي، ها هما هذه هي لا مانغا. شتي راه كتبان دوك الديور اللي كيبانوا تما، ها هما راه هما شتيهم. راه انا قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا لا مانغا. هذا البحر تا هو غنمشيو شي نهار ونصوروا لكم. زوينه. هذا واحد البحر جا الوسط، جا داك لا مانغا جات الوسط البحر. كاين حداها بحر من هنا، ها نتوما بحر من هنا، وثاني مورا دوك العمارات كاين بحر. يعني هما جاو الوسط. هاد العمارات هادو ها نتوما جاو الوسط. كاين بحر ثاني من موراهم. ها نتوما. المهم هانتوما البنات، هي جابت لي قهيوه كيلعبوا الدراري كيلعبوا، انا كنشرب قهيوه. هانتوما ما شهيتكم فيها ديما انا مع القهوه. ما شربتش الصباح، شربت غير اتاي. نشرب قهيوه دابا في كاسكروط ونخليكم معايا. راه حيت الدراري غيجيو دابا، قال لك بغاو يجيو يعوموا. حبايبي البنات بغاو إلادو، أميرة هي بغات إلادو. حنا جالسين. ¿Qué queréis algo? A mí me gusta esto. Helado de sandía para ti, ¿no? هما خداو الدراري. أميرة خدات إلادو. Granizado para ti. Gracias. ها هما في تاني هو جالس. انا خديت هذا. الوليدات ها هما. ادم مات فينا هو. ¿Dónde está Adam? No, cuando me lo terminemos. ¿Sí? المهم البنات كنشكركم على المتابعة ديالكم وعلى الاشتراك ديالكم، وكنشكر الناس اللي دخلوا جداد البارح. دخلوا 21 واحد عندي، مرحبا بهم في القناه ديالي ومرحبا بيا عندهم. شاركوا معايا ان شاء الله يعجبكم الفيديوهات ديالي ديال مرت الميكانيك، العائله البسيطه اللي شاركتكم معها حياتها وكل شيء. عند كل شيء اللي كتبينوا لكم كي كتعيش يا وليداتها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وخليكم معايا ما تقطعوش. راه اليوم ما صورت لكم البحر ناريخوس. اليوم صورت لكم البحر ديال ناريخوس زوين. ان شاء الله يعجبكم. هذا البحر تا هو زوين. ومره اخرى ثاني غنصور لكم لا مانغا، ولكن هذا البحر تا هو زوين. الدراري يعجبهم البارك، يحسن من الماء.
مره كيعجبهم الماء مره كيعجبهم الباركينغ. المهم خليكم معايا. هما كيعوموا دابا، هما في البحر دابا. عرفتي شحال الساعه؟ دابا 9 دقال الثلث وباقيين كيعوموا. كاين باقي الصهد. هانتوما راه هما بحال الفيلم ديال تايتانيك. هما باقي كيعوموا. هانتوما شوفوا البحر كي داير. هانتوما كي داير. هانتوما شحال زوين. هانتوما الديكور ديالو شوف كي داير. شوف هانتوما شتي غزال. هانت الغروب ديال الشمس كيعوموا في الغروب. هانتوما راه هما شتي بانوا ليكم راه هما شتي هما كيعوموا غزال الماء. شوف الدنيا كي دايره. وشوف انا شفت مقابله معايا الغروب. المهم حبايبي ساليت لكم الفيديو ديال البحر ناريخوس. قلت اش غندير نودعكم وغنقول لكم السلام عليكم الى فيديو جديد، فيديو قادم ان شاء الله. ما عرفتش غندير لكم اش من فيديو. مهم غنقول لكم السلام عليكم. احنا غاديين شادين الطريق. اديوس.